السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم بالصدد لديهم هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الإخوة الذين هم يخططون على الهجرة إلى الولايات المتحدة مستقبلا. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الإخوة والأخوات عن الولايات المتحدة الأمريكية والاختلاف الذي يوجد بين الولايات ال50 من حيث فرص العمل والمعيشة والسكن إلى غير ذلك من الأشياء المهمة التي يبحث عليها المهاجرون الجدد إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد بأن أمريكا بها ولايات كبرى من حيث المساحة، وكذلك هناك الاختلاف الذي هو سوف نجده واضح في الاقتصاد الذي يتعلق بكل ولاية باسمها. كذلك هناك اختلاف ما بين ولاية وولاية أخرى. هنا نؤكد على المناخ، ونؤكد بأنه 50 ولاية تستقبل سنويا كما مهما من المهاجرين من مختلف القارات والبلدان، ونؤكد بأنه هناك جنسيات مختلفة من العرب، وهناك جنسيات مختلفة كما أكدنا وذكرنا لكم من بلدان وقارات مختلفة. ونؤكد كذلك بأن هناك ولايات تأتي في المرتبة الأولى من حيث استقطابها للمهاجرين على اختلاف جنسياتهم، بحكم أن هناك ولايات أسماؤها معروفة عالميا، وكذلك من حيث أن بها نسبة كبيرة من المهاجرين يدخلون لها بطرق مختلفة. من ضمن هؤلاء المهاجرين من دخل ولا زال من سوف يدخل إلى الولايات المتحدة عن طريق الهجرة بالقرعة الأمريكية، وهناك من دخل وهناك من سوف يدخل لها عن طريق لم شمل عائلي. المهم أن هذه الولايات التي سوف أذكر لكم أسماءها بعد قليل تتصدر المراتب الأولى في لائحة الولايات الأمريكية التي فيها جالية مهاجرة كبيرة من مختلف الجنسيات. ونؤكد بأن هناك ولايات تأتي في المرحلة التالية من حيث استقطاب المهاجرين، وهناك ولايات تأتي في المرحلة الثالثة من حيث استقطاب المهاجرين لها. إذن بالنسبة للولايات التي يهاجر لها المهاجرون والتي تأتي في المرحلة الأولى، أكيد بها فرص عمل بشكل كبير، ولكن جانب المعيشة والسكن بها باهظ، بحكم أن بها فرص عمل متوفرة بشكل كبير، عكس بعض الولايات التي بها فرص العمل قليلة ومتوسطة، وأكيد المعيشة بها تختلف من حيث أسعار استئجار سكن والمستلزمات التي تتعلق بالأكل والشرب إلى غير ذلك. بالنسبة لظروف المهاجرين الجدد في الولايات المتحدة من حيث الاستقرار والمعيشة تختلف من مهاجر لآخر على حسب وضع المهاجر، هل هو عازب أم متزوج، أم متزوج لديه أبناء أو لا. كذلك نجد الاختلاف بين المهاجرين من حيث وضع هذا المهاجر، هل لديه شهادات مثلا عليا وكفاءات وتخصص في مجال ما إلى غير ذلك. ونؤكد على نقطة مهمة بأن المهاجرين من نجد لديهم اختيارات للولايات الأنسب لهم، لأنه تختلف الرؤى بين المهاجرين لولاية مثلا سوف
يهاجر لها في أول وهلة. هناك مهاجرين أكيد لديهم عائلة، فتوجهه سوف نجده دائما يختار الولاية التي تعيش فيها عائلته مباشرة. وكذلك سوف نجد بأن هذا المهاجر الذي هاجر إلى هذه الولاية مثلا مقدم له عن طريق الشمل العائلي سوف يجد راحته. وهناك من تفرض عليه الظروف أن يتجه إلى ولاية بها مثلا المستضيف أو الضامن الذي سوف يستقبله في ولاية باسمها، وهو مغلوب على أمره وليس لديه بديل لكي يتوجه إلى ولاية باسمها في الوهلة الأولى. إذن هذا ملموس ومعاش قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية من حيث اختيار الولايات التي بها فرص عمل كبيرة، وكذلك المعيشة التي نجدها في المتناول والتي يبحث عليها كل مهاجر منكم. إذن ما على المهاجرين الجدد قبل هجرتهم إلى أمريكا أن يحسبوا ألف حساب وحساب عند هجرتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لأن الولايات ال50 تختلف من حيث كل شيء مهم يبحث عليه المهاجرين. وأكيد كلكم تريدون ضمان مستقبلكم والوصول إلى قمة النجاح وتحقيق المبتغى والحلم الأمريكي. وسوف أوضح لكم ولايات بأسمائها المعيشة بها باهظة الثمن على كل الأصعدة، ولكن بها فرص عمل متوفرة بشكل كبير. ونؤكد بأنه الاختيار يظل لكم أنتم كمهاجرون إلى الولايات المتحدة. نبدأ بالولايات التي نحسبها في المرحلة الأولى وبالترتيب من حيث فرص العمل المتوفرة والمعيشة بها سوف نجدها باهظة. وهناك بعض الولايات من ضمن هذه الولايات ممكن أن المعيشة نجدها متوسطة. أولا نبدأ بولاية تكساس، تتبعها ولاية فلوريدا، ثم تتبعها ولاية إلينوي، ثم هناك ولاية كاليفورنيا، وتتبعها ولاية نيويورك وولاية نيوجيرسي وولاية ماساتشوستس، وهناك كذلك ولاية واشنطن. بالنسبة للولايات المذكورة التي وضحناها لكم تأتي في المرتبة الأولى من حيث فرص العمل المتوفرة، وكذلك بالنسبة للمعيشة بها باهظة الثمن. أنتقل بكم إلى ولايات سوف نجدها من حيث فرص العمل متوسطة، وهناك ولايات أخرى كذلك سوف نجد فرص العمل بها أقل من المتوسطة، والمعيشة كذلك سوف نجدها ما بين قوسين ما بين المتوسطة والأقل من المتوسطة. إذن نبدأ بالولاية الأولى وهي ولاية إنديانا، تتبعها ولاية فرجينيا، هناك ولاية أوهايو وولاية ماسيسيبي وولاية جورجيا، وهناك ولاية ميزوري، ولاية أوهايو وولاية ويسكونسن، وهناك ولاية كانساس، ولاية نورث كارولاينا وولاية ساوث كارولاينا، وهناك ولاية أيوا، وهناك ولاية أريزونا وولاية مونتانا، ولاية كولورادو وولاية تينيسي، وهناك ولاية مان وولاية كنتاكي وولاية أيداهو، وهناك كذلك ولاية بنسلفانيا وولاية لويزيانا، وهناك ولاية نورث داكوتا، وهناك ولاية مينيسوتا وولاية نيو هامبشير. كذلك لا ننسى ونؤكد على هذه النقطة ونسطر عليها بالنسبة للولايات التي ذكرناها لكم التي تأتي في الترتيب الثاني والثالث، كلها ذكرناها لكم متتابعة بالترتيب، ولكم واسع النظر في اختيار الولاية المناسبة لكم. بالنسبة للولايات التي تأتي في المرتبة الثانية والمرتبة الثالثة ما بين المتوسطة والأقل من المتوسطة من حيث المعيشة بين قوسين سوف نجدها متوسطة العيش إلى أقل من المتوسطة، وكذلك استئجار السكن بها كذلك سوف نجده ما بين المتوسط والأقل من المتوسط في أسعار استئجار السكن.
كذلك لا ننسى نقطة مهمة عن فرص العمل المتوفرة ما بين ولاية وولاية أخرى. هنا الاختلاف هو موجود بين جميع الولايات التي ذكرتها لكم. إذا بالنسبة للولايات الأمريكية التي تأتي في المرحلة الأولى بها فرص عمل كثيرة وبها مهاجرين مختلفو الجنسيات من عرب وجنسيات أخرى، ونؤكد بأن المهاجرين القدماء وحديثو الهجرة الجدد يقيمون بها بعدد كبير بحكم اقتصاد هذه الولايات هو متطور من جميع الجهات الاقتصادية، سواء فرص العمل المتوفرة والتي تطور من مستقبل المهاجرين إلى درجة مهمة محترمة يصل بها المهاجرين إلى تحقيق أهدافهم المنشودة وتحقيق الحلم الأمريكي. يعني الولايات التي تأتي في المرتبة الثانية أو الثالثة فكذلك هنا نؤكد بأنها تخدم المهاجرين، ولكن إذا أردنا أن نقارنها كمقارنة بين الولايات التي بها المعيشة باهظة أكدنا بأن بها فرص عمل متوفرة. أما عن الولايات التي تتبعها فتوفر فرص العمل نحسبه بالمتوسط، وهناك الأقل من المتوسط. إذا هذا كله عائد للاختلاف الاقتصادي الذي هو ملموس بين الولايات الخمسين جميعها. جميعكم تبحثون عن الولايات التي بها فرص عمل بدرجة كبيرة، وكذلك تبحثون عن المعيشة التي هي في المتناول. ممكن لكم أن تشتغلوا على البحث بين الولايات التي ذكرناها لكم بالترتيب، سواء في المرتبة الأولى والثانية والثالثة، ولكم واسع النظر هذا لكي تعرفوا الولايات التي ممكن أن تختاروها للإقامة بها عند هجرتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية في أول وهلة. ولكم واسع النظر، وأدعوكم لكي تتابعوا حلقات قمت بتنزيلها عبر القناة لكي تستفيدوا أكثر وأكثر من الولايات الأنسب للمهاجرين، سواء الجدد وكذلك الإخوة والأخوات الذين هم بصدد لديهم هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية مستقبلا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. والسلام عليكم ورحمة الله.